وخدش العالم علمين آمين بابا بشمية باش مقدش شمو خاتيا ملكوتو خاور الزايو داخل بشمية وفرعة هلا لخمر سنقانا قادم يوم وشغلا اختياطا داخل تبخنا شغلا داني تخطيلنا الله لا مورتلا جورا بل باصرة من بيشة سبب ديو خيلا ملكوتا وخيلة وتجبخت العالم علمين آمين هيمانوتا بشميتا شميتا لهمزمن على بارك لكم على قبل صلواتكم باوياتكم جروا الخير هل بدخنا أخنا هماشا كلن يطخوا ذلك دوكراسي تلان أخونا لخازيزة إلى إديو شركة عامة جو بايبل ستادي خونا آرم وايلة مديو وايلة يوبر كازينة باب يوبر يعني كازينة يوبر سكن يا شينة يا خي تلاني قارة خي بيجو نختار قديش أموت موي قارة سورة إنجليز عربي انجليز ها جلاسز لت مويه ها جلاسز اوكي شغلنا بتاعنا يوبرت ابو المشاكل رابس بان همزومه وغباسط عجبويات مارني شو مشيخه همزومه وغباسط عجبويات مارني شو مشيخه تلفيديو قليله ومن اخذت مزيد خلي من عجبويات خينه قد خلصخ له بوض عليه وخزخ جوانا عجبويات اللي مشيخه فيديو مودي مرن بوزودا بتخزخ وبجو متلتي همزمنو مشيخه يتجاو عجبوتا يعني من جو متله اتعمره بتبطخ ينخا عجبوتا ين بوزودا منخا وغزيلك جو كله أن عجبويات وأن متله تغبش خالو ايكينا وقامودينا قد بخشاو طشينا اين لنا طشي الفاتنا اين شمتبالا خزه من ديانتي لوادو مارني شو مشيخه قبود هذا هم زموانا قداني تلاوى لخ هم زملن بس دي اجبوتا قمتا اتمية قم مغضروا الخمرة ومرن موي واجبوتا جاو سبب غزاية وخ قد ومن دي قمايا مطمر يوم قم يوالا قدية كم طلبالي او مطلب مني قد مرن انا شلت له خمره في عشر قالته ومرن جو خخلولا جرجاوي باب ختنا مامون ختنا خالون ختنا بجانه بضاي دانيال سو انا من ديانه جرجاوي اتخدانت هاوي ناشد خلولا لا مريم ولا بوزودا بخته هنا بغزاي وقت يجاو خاجبوتا قمودي سبب إذا مطلب آتقا يمت مشيخة يمت مشيخة إذا تبغزاي وقت هر إيران تايبايش فيدا كمو سبب أبد مرة مارن ليلة داني إنا ميالي إيدانا وبغزاي وقت ميلي أودانا كميلي أوزونا وقام أود لا إعجبوتا كمو سبب مطلب خشلقا يم سو قبود هذا بغزاي وقت مارن كمالم ياقور ومت مريم جودية وبغزاية وقت إيمان طلبخ من مط مريم دخي جلده مطلبا يبايش عويدة ومرن موي واجب وتجاو مودي مرن مارن مرن ليمنو أن خوده ومودي وبقدنو يا مرن ميمنو قد صالم بريشو لا زيمون كل خدو كتاب خزخنا مشيخة إنتيوا بطلابة من بابا يا بابي آتن هاي الريق قد ماسن مجمولن الدواء من دي قد ماسن أودنت خاين يطالبوا يعني يصاليوا إن بغزايق جدايا اللي توصلوتا قامو خريشة مليم النومية وبقدوا النقناشة واو سو ريجوات قم ليلو مية إنهار أيضا تقم يبيلو قناشة خمرة سو مودي واجبوتا جاوب على هوتة تمشي خلق بغزايق بتبرناشوتة إلى يخلولا إن بغزايق خلتي ومطلب قيمة من مات مريم قبود هذا كل من دي مغزيلة ودانا ميالي يعني مودي يعني هلا ليه ودانت على هوتة إن مغزيالة على هوتة بتخورخا راباج منطقة لصولي لبرشدان مية مرة ليه منو مية وهلو النو خناشة لما رو آخر دخ مالك لو مية يخلو خناشة بتاعي مية هم منو الناشة كما ليلو مية وكم يبيلو ومو مرو ناشخلولا مرو أخنا نتخا خمرة هيج لخشتي أخنا نتخا خمرة بسيمة
ليش قال خرطة هم شيء يبيله جوشارة تقناشة إنا مرأكم يبت لبرتناشة خنشتيلو ورويلو أو خمرات خبسيمة لخشتي من دوخة بغزايا وقت إلى يعجبو تقمتا إنا إلى آخر تقمودي سبب مشيخة ميويو لقديا ميويو لإيه توتا تتو خموضة خمرة ملكوتة بتشاع تخلى موضة إلى قولة قد قميلة أو يوم قد الناشي قمو سبوج بيوا بطامة خمرة قد زونا قمنا بالله لقامة كله قبض خاطرت مات مريم طلقوا رابس باي هل بدهم زملا باسوب مليوتا إنا هم زملا باسط رابا جبوياته هم زملا باسط تقريلا قا أربات الميدة قريلا قا يخنن بخالتهم وخونة يخنن ياقو بنونة زودي تيبا جو جامي إنا قمت قماني قريلا قا شمون واندريوس إنا بغزاي قد ماري لقالوا تيمون بتايا نبارة لينا مارا إيكيا ماني وقمودي ليتن وبقارة موهم زملا باسو جو خيوتا اتخضانا مشيخة إيمان قاريرا لي أمرخ إيكيا ولي أمرخ قمو ولي أمرخ ماني ود إيها منخ ياتي خضانا جو خيوتا قد إيمان مشيخة قاريرا مارا هما شي قاريرا ليه أخنا المشيخ لي مارا هيش خبرناش اللي طابا مشيخة يطاوي بربرا مشيخة ما تشخلة بروني تليقة وبشلم مشيخة ميتة وخيلة ميتة وخيلة يعني مودي اللي أمزو بس ميتة وخيلة يعني إيمن ياوخ ميتة إيمن ياوخ يخطي إيمن ياوخ تليقة ياوخ ميتة سو إيمن ما تشخلة إيمن خيلة هما مارن ياوي طاوي بارا إجابك زايخ قد إيوادانا التلميذة قد قاري والو إن بغزاخ يخنن وياقو بشواقنا بابوسا وزودة يجامي واني بخاشة كجو يدايوت أو إلى خمندي يعني شقلت إيقارة دبابة لقد شوقيلي بابو أني آزي إن خدان شقارين أخشي لخموي لمدوية قديا قد ليوا بس آني روخت قدشا مدوية إن أبزودي بابي بضاية قموصة مدوية وقد يروح قدشا إيمان أتي دانا إنافز إناف جارك أزغ مارن قاريلا إيمان قاريلا جارك أزغ مو مرقمته شو غزوزة وتباري لا متى تيو خجبون زوز لا مرمته تباري مخسة ومتى إيوا تاكس كلت إنا شوق لكل من دي وخشت قامو سبب إيوا زونا إيوا دانا كل من دي يتلدانا كسعلا وبس قبت مارن يتلدانا وزون كل من دي خجبنا لكسعلها إيماني لدقيقة دية سو قبل هذا لا أجبت قمودي تلخا ين قمودي جو أطرا ين قمودي جو خليك تخيتا على هتلشورا بيخ ليلة آت لقسمات ين آت يتمارد قسمات ين لا ليلة هذا كله إلى علىها بييلو جديدو كتا إنا ماني لآمد مبلخ لأو مندي قد كوم طفل كوم شاطر كوم تودخ ودخل خقرة قمارا زي إجا قبل هذا خخجا يقطع بولياتي منه سو إيمان علىها طالم مارا آني تباينو يطالمنو آني تباينو يطالمنو سباي إجا هما بغزايا وخاجبوتا جدايا قد وقريت التلميذة جو قريت التلميذة تيلو تلميذة وهما شمارني قاريلا كل يوم جو خياني قاريلا إن إتخذانا ياتخ كسله قامودك جميع لخب شمت مارن سبب قرياني له وتيخ وبيوخ من فسقة الدية آوني لرايا أخناني وغربة قاموختي لخا سبتي وغربة مارن أخش ليلة لتلان شولانة ليلة لخشيخة ليلة ليت من ديانة قوادة ليت بوسامة ليت إيد إنا أو بوشي بوسامة قدية مختاني تي مبسمتي شاتي أرجيلة أخناني شاتي اختاوى قديشة زي سو أخنا أول بوسام ديان أول إجا قبوت هذا خويلا بسقط مارا رابس باي أغزيلا أن طوة مارا نتيويلة تسقل الطورة ويولا طوة بتخارج تقول لنا طوة ومزمنا باسيب مليوتا أغزيلا دخي علىها قمزا قرز قارا أن طوة يعني متيت الدنا طوة الأوضة متيت الدنا طوة الأوضة متيت الدنا طوة الأوضة
مويلة وادا بغزاية وقت إيمان متويو لأن طول أوضالة مو بغزاية وقت قد إزقارة لسقيرو أو كمايا يجدوزو تايو أخرى إنا بخزق داخل من دو كمايا بتايلة ودابوشو لكيلو بوضالة قد داخل دو كمايا سبب يقولي لأوطوة بوش جبارة يقولي لقديا يشارتا مارا blessed are the poor in spirit مارا طوال دانت إنا مسكينة بطروخة قمودي سبب قمودي مارا سبب ملكوت شمية دياني لا يا همين ملكوت شمية دياني لقمودي اللي يقول قالن يدو قمايا قمولي اللي مارا جارك هات خواتك سبب قد تري مودي لمارا مارا طوة الداني اودي تازي مورن تازي لا تازي يعني تازي كاختياطي كجانا سو شعروية لبتازي يدوزوتا وبخاشق بيو بغزايو بداية تازي مارا بتبيش يوه لبا إنا مو بغزايا خرطة بغزايا وخ من بردو تختازي يا وخ ناشي مكيخة يا وخ ميك من بردايا تازي بغزايا وخ قد يا وقت فينا وصيك هي مزمت علىها قشرارة قد وزوتا سبب بتبيشخ خرطة يبيشخ مرصفل يا وخ مودي يا وخ مرخمانة سو يا برخمة الله قمت ليه أخو رخمانة خرطة بيلو رخمة الله قمودي سبيل لنا رخمانة قمودي رخمانة سبيل لنا تياوتا إجا بغزايا وخيا تياوتا داخل وادم بلضب داخل وايا ناشد شلامة ينزمون داخل لخوايا وايا بنونة علىها كله أيها ما تخلى الأوضة لخزغي أجبوتا موديوا أجبوتا أيوة داخل موتو مشيخة أرجع على ما سمعتي لنا يورتا قد كله أيها وبجانا بتمقطل أخرى هدية قبض مارني شو مشيخة قبض خاطر تهمز من شرارة إنا كله أيها مويلة وادم كله أيها يولني لملكوت شمي قامو سبب بس أيها لبطروخة زي كله أنا يوفغرة هيا ايوه بطروخه ابو الزوده قامو سبب مارا blessed are those who are poor in spirit سبب بضارة وخيا خيتا وبغزايا قد ايمن وايغ نونت ملكوتا وايغ مودي مسكينه بطروخه اجا زيلا جبوتا دخي ومشي خاصقيرو وهم زملا باسوق مليوتا وهم زملا باس الزرانه الى بوليطا بزرايا هم زملا باس الزرانه متلله مارن مارله ومتلا انا بغزاي خاجبوياته رابا يوري جاوي قد بغزاي دخيله بلاطه زرانا قد زرينا مودي لمارا مارا او زرانا بلاطه قد زر مودي همزمنت علىها برزاره الى همزمنت علىها لا إن له مارا ماني لو زرانا إن ما له بلاطه زرانا يعني مارا كمو سبب له مارا بغزايت مارا لقمتها ختما بل الكيبه كيبه مبتع وتجي من لا تي طيره من شميه قم اخره زي مارا الطيره ليه مارا تي لخا قبره ليه مارا تي لخا سموره لا ملاخة صدقا كان سلطانة ملاخة مش لا توهين رابش رابا دوس بس مجانا شوف سو مو مرن سبب سلطانة من شمية صليلة لا سلطانة صليلة من شمية ايوه ملاخة صليلة يعني مودي سلطانين سطية سو بغزاية وقتيلة كم شاقلها هي مزمن تعالها اما ياتي شاقلها هي مزمن تعالها وخرت غزيلا خلانا خدشيت وأوبرا وخدشيت وكيبه زيلا لا يعني خدشينا بأوبرا مارا خدشة بتفاجر يعني بتقايم بتفلطبيه إيه نهار بلطلة شمشة بتمقدالسة بلطلة أقرا اللي تلا أقرا بتاعك رابط وهم زملا ما ستقرا بتخارجوا إجا ماما بغزاية وقت قد خارطة بتعلم شي خماري لو خشمه برزارا بله إنا إتوا مني كتوة قملو مني كتوة موديوا شمشة ديلا قد ايوه جورابه ايوه خمه علمه ايوه تخمنياته ايوه تخمنتا باس زوزه وتخمنتا باس دوا تخمنتا باس دوا جو يعني جورنيا ناش تخمنياته يعني سو او خمه ايمناته او جورابه لما صبرناش بيه الى خرده وبزايا قد أن كتوه من بقيامة منه وين بخناقه هم زمان كنت الرس بايوه هنا بين بالوطه هم زمان من قاله مايله وسام الدادني وزوزه ومال وقابلتها أكلها بس من يعني إجا هم مودي هما إيمانتيلا مع المشي خليه ما ستعملوا اختراع على هي سبب خدانا بتمغبت له وخبت سروت له
خبت ميقرت له وخبت مسليت له قامو سبب بغزاية قد تيلم بالا برناشا جو شبت قاعدة تزوزة بخناقة إن خرطة بغزاية ختم بالا نجمولي الرشا منتا لا إن أيضا تيولنا طنيات غزاك بتلاقي وشتي وما إجا مغزي لمو برميان من ده مو واجبوتا واجبوتا ديو إيوا قد كلن خزمان إخوة أو كيبا خرطة بريدة خدش أوبرا جاوان خرطة تيلك وورن وبلن هم زمان إنا مدري هل إذا دويق أخوة بتعرعة بتشودياته لا إنا هل خرطة روبارن أوباين إجادية شوري لن يولي طنياته شوري لن يولي طنياته مشيخة ويا أحمد قديا قد أيوة مثل مالن قد يوخن سبب هدية بتاعين وبأرخة ومزملي خيمتي الجدة أن طلاش النتين همزومة ليلي أنا أويوما ها أن طلاش النتين مشخوصة مشيخة معريني تيلي رانتازا شوري بالجدة ومزملي من نوخن وخرطة تيلي خيمة من نوخن ها خدشة بين هدخة وخرطة هدخة وهدية بيتون شارو يولطوني هذا أمو سبب أول برناشة داتي اسم شيخة لياتي خريشة ولب هازر ورازي خدت او يلا أبرونا أصوطة ليه هذا خسناك اللي يخدعتي بكسم شيخة يرابا من ديانة برا رابا جاي بابا من كسبابا بلطلة من كسبابا بلطلة ودرة كسبابا زيمون رابا سباي اخيتا مو ديوان مرمشيخة ماخولة 5000 هم زملان باسدين 5000 شغلة ترينونة وخمسة جردية لخمة وبورخلة قدن ترينونة بيه مرن 5 مو ديوان يوا 5 برينات مارا السقيفة يمرخلة شفاقة يعني شفاقة تمشيخة شفاقة على تيوالة قالا وترينونة مرن مو ديوان همنا ولم برخيلة مو ضالة وليه وقت ما خلوا ناشئ إنا قد مسجد ولا إيتا مزيدا لإيتا إيتا بتموجر بسلا همنا لم همنا بتشفاقة إلى إديو إيدا تصليوة لا إلى هر أصليوة مارا دن 5 ورخاتي اتفشلة مخيال سقيفة إيوا كليلة يوريشة من القمودي قمت عديا قد خل الله وخارطة قمشية الفقرة قد أيناتا تمزوالو من خطيطة سب أينا بوشي خط يم كل من دي قمشية بوش رابيوا كل قمشي خط تبتبتت أيناوا كمو سبب أينا بوشي خط يم من كل من دي من مارن ما طول بغزايتون خطيطوكم بيشر إن لابتونا بغزايتو على خطيط قبود هذا ومن دي بوش رابط إخلي مارن الفقرة وقمشية سبب أينا بوشي مخطيالي برناشا من كل من وبغزاية وبزمار الويدات سبب إيدا يودا لخطيطة إيجانوا يودا زنيوتا رخقا من نوخن يودا دراكس كل من دي بتإيدا يابلت وشخلتا بتإيدا إن خلطة جو أقلاتي قمودي سبب أقلينا بلالي برنا شقت مكمل لخطيطة كما دمارا خل الله أقلاتي قمو قتلا مكمل لخطيطة دي لقد على هيلة تلميذة هربت شوتي هربت نبلا إيدو قد شقلي خمن دي زودا ين أودي خمن دي زودا إنا ليش أقلي آزقت مكمل لخطيطة كما ده جري أقلا بيشا وخلط قبل هذا مودي لمارا ياقو مارا لي شوتي بطنا حصل خطيط إنا إيمان حصلة خطيطة وخطيطة إيمان دي بطنا حصل موت خطيطة ليه بطنا يفيشا مكملتا ترجع مختنار شمير يو يموتها إما يموت بس ما يعني سو قبل هذا أقلاتي نبلي لنا شرموت وخرطي ورمخة جو دبنا مرة المودي وابن من صفاته مرة لبا مودي له لبا ينجا بيشتا صفاته همزمي اجا من يوتة لبا يهمزمي رابا صفات اجا هما ايضا تمخيله جو لبة مارا ايضا تصفاتها قد تمزمي تمام سبب لبا من لبا نيو همزومي صفاتها اجا هما قبود هذا مارا نزدنا 5 ورخاته متعديا قمودي سبب ساطانا يابرجو تخمنياتا يشخلبلو تخمنياتا قم خللو بدي ووارا كتوة جوريشة 4 إنش بزاية وريشة قمو قد تمزوا لما تعديا بالدم سبب تخمنياتا نفسي ما ساطانا اجا هما خلل نتياتا خلل ايناتا اينا بدغزيتا يودغ رابا بيشتا ورابا يودغ ديوان بدغزيتا رابا يودغ جاجمنت سو قبود هذا وبصر بلاطة ويمنتي ومخايا كمو سبب أين ما يعلى اختي تبوش جورتا البقرة وخرطة بزايق إيداته أقلاته وخرطة صفاته كله بشو تمزه دنا 5
أين إلى إيش فاقت أن خمسة جردية تشقيلة لمتيل خمهمن لمهمن ليه وقت ما خلوا خمسة ألف قد إيتا زيادة إيوا أجبوتو مويوا مزيت إيتا رابس باي خرط غزينا مشيخة بجواجة برشمية كلهم بالد يوبيو تلميذ مروخ زويلة إنا مودي غزينا أجبوتا جاو قد مشيخة بجواجة برشمية لا قد مغزي وعلىها مارن ليه مغزي وعلى جانب ديوكا لا إنا مارن مضوية وقالا خمن دي رابا بشجورة من هذا أما شياما جو كتابة قديشة إلى علمة بجواجة لي ينغلب لي العلمة مالي لمارا نغلب لي العلمة علمة إلى خد أقلاتي سو مارا بجواجة وإنا شمون كيف مرة بجوج جوج لي إنا نمصي لنبلة بتخالتو قامون بلة مرة سبب اشتغال عينو من مارا ومتيلة عينو الفوق وبغزاية وقت إما شغلت عينا من بريانا وما تخلو البريتا يعني صلمنغ بريتا بوشجور تيلا من بريانا يخسر خلا يعني ينفلخ قامو سبب ما رزقت له من البريتا بوش من بريانا هما شمون كيفن بيلجو علما قامون بيلجو علما سبب مغزيله شوطنايوتا ومن دي بوشتي تعرف علىها منه إلى شوطنايوتا مش ميلو خيوبر سو قبض هذا يو شوطنايوتا على هيكارب منن وشمون كيفن بيلا قبض خاطر الشوطنايوتا قمودي سبب مرة يمتي وبرابا بجبع على الهضاية من نخراي من أتي وخزيوا على خونواتي إنا آمن تيوا من نخراي قايموا ليبوي وقت خزيوال ماني كمان خسلة بولش مرة هلي ممتوتة خشمه وعلىها كمان خسلة من شمية مصليلة مانا قميته ليه همزمه بعضناي سو جبوتا جوج برشمية ليه وقت مغزيوا إيوا علىها إنا مغزوية وقت دخيزة فولت لقشم من يومية بتيدا كم فالت لا قمودي قد مغزي وقد يرمارن قد إيمت نفلخ مارن جاني فالطلان لا قم مرة قال قول لا فلوت من يومية لا قم فالط بتيدا يعني 100 بصراية من إيدت مارن قمو قد مغزي وقد ليه وخزوا فيزيكلي جاني بتبغري وطعم وعيني وجبوتا قد مارن هماشي فالطلان من جو يقوتا إيمت نفلخ جاو من كيو جورا بتيلة اتآتي يورخن جو علما بتنفلخ إنا مامر مارن لازد ديتون ومن لباني سبب أنا غلب لي جويج لك شمي رابس مارن من أخي خوش يطرق فينا I love you وخرط غزيلا قد مارن بتفاري وزوزة تريشيتا يعني تاكس وتيلو أنا تجمي تاكس مودي مرو قا شمون كيفا مرو ماروخ شميراني فخلطة قالوا خطلا يقن شابيرة تنطول التوغنين قالوا I love you سو مودي لوايازي أيو شميرة تخيدا توتا ماكو ليلا مزون أني بايلك شميرة رابس باي هما مودي بغزاية وقتيلو باقورة من شمون كيفا مرو ماروخ بتفرج زوزة ريشيتا مودي مرة شمون كيفا لا بو قرر من مشيخة خاريشة مرة هي ومغزينا جدا يعجبوتا قد مارن لمن خسلق خبرناشا إيمان أو برناشا همز من جيبت مشيخة إنا إي مغزيلة خور خرابة بالشعر مغزيلة خور خرابة أجبان تقشمون كيفا مغزيلة خور قد برناش رابة زحمة برميلة يعني أومن دي مشيخة قد مغزيلة لخا قشمون كيفا دوزوتها إلى خمن دي رابة أجبان قارخلة قامو سبب آمن مرة هي إنا مشيخة لبلت لمرة قالوا خدقيقة أنا قمود يريك بارين زوزة أنا برونت عليهم أنا عليهم لمرة لا لمرة ولما شيئتو من كهنة ليه هو يشقله وزوزة من كهنة ليه هو يشقله وزوزة سودي أبو قارق شو من كيفا إلى أو ماروخ لا يتطوى قد إلى كهنة ين يتطوى إلى كهنة يتطوى إلى بروند علىها يلا يتطوى إلى بروند علىها يتط إلى علىها يلا يتط إلى علىها مودي لقصر يعني إن مصلت الدولار والبوش يا أخي إلى كهنة لا قبض خاطر الكهنوت يجي لا بارزوزة سو من كهنة ليش يقله وزوزة هما قمودي مروخي بتبار هزوزة تاكس سو ماران من جيب كله أي مغزي ولا أمر وأنا إيمن كهنة أنا إيمن برونت على لا كله أي مرشمون
مرة ملكة من ماني إشاق لي زوزة من بنونيا من نخراية مرة من نخراية رابص مرة هما قد لما كربخلو خوش دريلة شنقل وبالت نونا وبالت من قبوم الدينونا ترسينة وهل خميجيبي خميجيب هو دي ويا أجمانتا وبالت نونا يعني أجمانتا وإيد ورخت بشي خميتا البدء ورخت بشي خميتا كمو سبب ليه باي من خفوق شمون كيفا وليه باي من خف قديا وليه باي أمرا قد رابا جاي إذا تمرخ هيا لا من جيبت على هاي مغزينا خور خفيت كمو سبب مشيخة بدالي جاني مصليالي الإيكا مصليالي اللفل تشمون مصليالي جاني اللفل تشمون جاني مصليالي جاني الخبرناشا قمودي قد قشمون آود وبشوفت أعلى مودي مثلي مرخوش سبيش خليه ما صار جاوم دي لا خوش دريلة شنجالو بطنونا بطن ترسيمة دخيلة يموت برساتيلا قد أزندار قد تشنجل قد تبطنونا خرطة متنا يدي يفهم وبطي ترسيمة لطلة دوس exactly خمو تري سبب قد يبطي exactly أو إيلي على شمون إيمن على يعني قسمتي وقولت له خد أنا بتمرت لها ما هي الليبة أو المرة تري إن فاض وطلعتنا على أو المرة تري لا وقمودي قد يبو خلودوز مخدين طليبة سبب احنا لسني خزوز ديه أنا لسني خزوز ديه أما ما مزبط لها قال شيخة قد إيمان خداشة همزومة لخمندي قد مصلوية له الإيقار مارن إنما إلى مارن مصلين من إيقاري داون من نخاب داون مغبرناشة ومسخن نختودن نخزوم بعد شو بتعالها يطل مغزين نخاجبوتا بتودن دوديتون عجبويات بوش جورة مني مرة مارن ما بدل شو من كيبا فولت لنونا جاو سيمة يويلان سيمة سو مودي واجبوتا ديو دي أرخت مشيخة كميلة كمصليلة يعني الدولة بالبرناشة وموسيقى قشمون الخليج ترابا الله يطلع قد شمون بالطو على نو وهم زملا بس دايب مليوت هذا هم زملا بس دوناشة جدراية ديوا جو بتأسي جو بتقرواته دي وصيرة في شيشلياته وبقودة وداخل في شلوشميطة قودة وشيشلياته وهم زملا باسط عجبوتا ديو قد مشيخة شوق لكل من دي خشتا كستا وخار تغزيلا قد أبشيدة ديوا جاوة ويلو بصدايا من مارن وغزيلا مارن مودي بدن شيدة داخل كم داري له غزورة وبغزاي غزورة داخل صلي له جمية سو كله يقصد بزيالة متخالدون هنا مو بغزاي قد أو ناشا تخج بنيوة لشيدانا وهي لهم دي مفشمانا اتناشي يخيوتا يخج بنخلو شيدانا هنا كس على هنا الناشي بشونا ترى ليه فتخ خلق قالوا أو ترى لا فتخ كيتم قالوا أو لا شغل قاعد جبته أو لا لسباي ناشي شي خلا امشي عقل كل من دي خشته مو مزبوط لك ناشي قد أول ناشا زي من ناشي ليه يبي على فرسان كمو سبب بخبزاي قد يتوالي مرة قال خوش البيتوخ الناشي البيتوخ والديتوخ خوش مشرطة مشرط قاصرام دينات إنمو إيمانتينو كم خزيلة إن البيشة جلة وتيوة هونانا معقول ومشموي ولما القمارا هي سباي قنبلطت والنشيد بياوي هدي قانا من أزن خزن دخيل رنجي شتيتا يندخل قومار يندخل أو لا مرة بينات منه مرة لا منه زايتهم أوتي خج بني والناشيدان مرة بينات منه إنا مودي قام آود له مش تعلان الأسرام دينات وأسرة إلى كاملو مرة خوش قاسرام دينات مش خد لك قاسرام دينات خناشا هيج خليئتي ومش خد وقالي خناشا هيج خليئتي بقوارية مارا مغزوية لقد ينجي يوم يتلو خناشا يخيلوت بالبشابة لتلة شارة أنكس برناشا What's impossible for man is possible with God. So آلها كم شاوق لكل من دي خشة كسدون عشان تيوا جبت قرواته وكم شاري له وكم بالط له وكم بالط له لغيون من جاوه لغيون تشيده
إنا بغزاية وخمودي بغزاية وخ قد أعجبوتا جورتا إيوا قد مارن مغزويا نيلة قد أني تخشويقو بنوشو أني ناشت البخشاوة قد شيدان يا زي وناشي يصري ولا في شليات يصري ولا بقودة إنا ما رأي شامط والو قودة إنا خبك تليل ما رأو جزء لك خناشة قطيلة لخناشة ويدا لخمندي الخنا نيش خليل ما رأو مني خمو زي سو قبض هذا تخيل يبطي ريبورتس باست خناشة يودي لجوجو وكيو تلفزيون إنا هم من الله أنا شبالكم إلى سين قبض هذا يري لا هم من خلكم من ديتناشي أمري باست خناشة رابط فاي هم زمنا باست مارن إلى مارد شابتا هم زمنا باست شابتا مليوتا وزيلا قد قمودي إباش غليطة برناشا قد أني مش خالي وشبلة تلميذة بيوم شابتا وبخالة إنا مو مرن مرو لا مرو ليه هو يبيوم الشابتا وديتون هتخا إنا مارن قد من خسدو بطور خرابة شاب ارتمر قمو لقري لوخن قد ملكا دابد واني تي وعمي ورو جوهكلا وخلو كت ليوا قدية يعني مختمر ليوا بساسة قدية قد أخلي وإنا خلو لا ومغزينا قد مشيخة قمودي قد من خبلو بداين قمو سبب إن آني ورو جوبيتت آلها وخلو خسقالها لكرب لمني خلو قمود بكرابا مني أنا دون جو أرد آلها لا دون مخارنة هم زمنا بس دايب مليوتا وزينا قد شبتا مودي وماناي ومودي ويلة رابا سباين هذه بتاعت خلدية خدتها لا يلخ مزمة باسو مشيخة مغزيلة يعني كتلميذة مشيخة مغزيلة يعني كتلميذة أي إلى جان 21 البته لما يحكي له قارخ لا إنا ما يخزخ قد مشيخة بتمغزيلة يعني كتلميذة يوخنا نسريخا خدشة قارخ منه وكالس باي ماني بقارئ سورة ماني تلان سورة يوخنا يسريخا براتي من شارع تبراتي لقرينا ضمن كان مغزيال إيشا يعني ندرة تلميذة المرسل قيامة ريس وهدخل مغزيال يعني أم أوضالة وشمو كيفا وتوما شوطريا جمع متنية من قطنة ميلا لون الزودة وترخينة من تبيدة مرة الليل شمعن كيفا أنا بزالة وسيادة نونة مرة الليل أنا تبيدة خينة وفخنا بالآتف أمو ورن قدامي وغللة وحولة عندي 3 بقلول تتويلة صفرة كيلة إيشا وحمرت القيامة من التلميذة لا طيل إيشا بقرة منا إيشا يالا اطلق النونة الإخالة جواب لون لا مرة الليل دريمون جردوخن جيدة يمينة القيامي بالتوقيت دريلون ولنصيلون بجراشة سبب مليا ويردا نونة هاو تلميذة كما خبوالة إيشا مرة شمون كيفا مارن إيلة إذن شميلة شمون كيفا مارن إيوا شغلالة صدرة سرالة بخاصة سبب شلخاية ورقالة جانا بيامة تتعزل والكس إيشا تلميذة خينة ديوة دجامي تيلو سبب لا ورا بركة من مرسى إلا أخ تشعت متر يجرشلون جردة نونة يمنتينون البرزة يزيلون جمرة بالحاوة والله نونة الإتوى لخمة مرة اللي يشوف متيمون أن نونة بقيلة خانجية ورا الشمون كيفا يعني قرشلة جردة البرزة كتمية نونة دورة شمو خمشي وطوال
كل أنا نونة وجردة لبش لبريطة جردة مرة اللي إيشا تيمون خولون شاروتا أبخى من تلميذة لا قشدرة الباقورة مني ثانيوة سبب يطيوة مارنيوة تيلا إيشا شقلة لخمة ونونة ولا الليل أها جاهد تطلات هوا بشنا خزية إيشا التلميذة من بر قملة من جوميته بس من جاهد شاروطة ايوه قمت الله انا كنيا حكمة مالا شاروطة مودي شاروطة مرتين نونة ولخمة هيك نونة ولخمة يعني دينا مارا خبرت شاروطة خبرت شاروطة حكمة ما كانت يطن قمتين حكمة مالا لا توتين يعني شاروطة إلى خبرة بيت يطلق ماناي ليلة ماناي لطم تولك شروف يعني مخل ذاتي يعني ذات يعني أو من دي تيوا نونة ولخمة بقراية وشاروط يعني ذات لما رأيت تيمون خورون طمطا ينكوترا ينخرمش لا بس ما تيمون خورون شاروط شاروطة إلى بشانة أرامك إلى شاروط بشارة رمان بشانة أرامك ولا فيش تار هذا لينا شو بينا خي هلا هذا في لنا كباز يطلع سبي طارس لخمة بجبع على نونة يمرت من شاروطة قمون الكل من دي بينا لا شاروط أحسن مدخلة إلى بتوين كوترا وخرم شدالة هاي نقطة مخويا رابا بروانة يعني سناك إلى ما سناك إلى بتوين كوترا وخرمشة يعني ما سناك يا أخوي خدق بليز فاقد مديوة خباز مرخم دي راب السودان قد شاروطة معنا يعني أيضا أصلت وبي عربية مريلة عصرية والليلة خاين وجبة بيتوان ما يعني أصلت يا أو قدم كذا أو قدم كمرة يدرنو جردوه من الجمينة جرسلون نون قدم كذا رابس باي لا تخمنوا إلى أيضا الديوة بشي خطامة وقام خلال جني وطمطني وكوترني وخرمشة خلال نون زاطي يعني شماشة بشاري معنى إنه مشروك مخدع لقطع شروك من تلميذ إنه قطع خلوة ليلة ميرا شوفها خرمشة سبب ليلة مغزوية دانا زوزو تأيماني إنا ليلة آين امبورتن أومن دي بوش مهم يتخم دي رابا بوش مهم جداي أومن دي قمايا بتخارتون أي عجبوتا خي ختاميته لأي بردي لقيمة مارا سو مارا لخقيمة لمن جوميته لا لم تتمارا ايه مارا تقرأ مودي ما مارا بردي لقيمة مارا أي طالة دي مودي على جات سباي هدي لخا مودي لأجبانتا مارا قيمة له من جوميته وبتاعي لتلميذ خيشنا بصيادة نونة لا رابع سباي هدية انت خريتون كماذا متالي اي مبر منه ات لوقا خمشة من خال خدسة الى هر اعجبوتا إلى هاي الناس على مشي خليهم خسري خلو مخربة يعني هي سباي اجا مو ويلة بغزايخ قد اي عجبو تبيته لخي خيتا دلتي 5 سكرين اي عجبو تبيته لجو لوقا خمشة خاخد السر ايماني وايا ايمان شمون كيفا مو مرة لدوهم خانونا شلت ليلة وشلت يوم مو مرة خانونا لدوهم
مرة كل ليلة بيه بصيادة ما مرة مارن قال مرة دريلة يجيب دخل أمك يودان تشوطها أي لا وشعرتها رابس ودان الشمسة بلطها ايه طامة وشميرة سو مودي شمشة خيلان تيوا وعمل جردة بالجموية سبب كل ليلة مرة بيه بصيادة لا دوخلي أخشي ما تبون بالك هجل ليه بليس أيا وأيا متالي مو ضالك أمو سبب أيا دوزدي جاوبك عليه جدايا مغزيلا جدايا غزيلا قد شمون كيفا مرقا لم زمن خمن ديلا إن خدانا آتي عمر خالي شماشة مطبخ شاوة أي قفقت دخي دور إخلا أنا بركاتش نيطن در دورنا لا خمن ديخينا لين عمر خالي شماشة أي غلطت بدواره ين أدخي لا سبب أنا يطلم شولي أنا يطلم مودي قالي كودن أو شولي لا يودن لا سو يطلم دخي يودن إنا شمون كيفا ليه يعمل كم شيخة أنا إيون دكتورة نونة يبيت مطلت يطلت جوجليلة بتمرين وين تمو شمون كيفا فاهم؟ إنا لما رهاتا وكشي خيوا وكل ليلة لي وصيدة خدانا كمو مرة كل ليلة لي وصيدة خدانا سبب جو أطرواتان بيوما شمشي بلطان هنا يصالي الاشتا بليلة يسقي الباتا بسانينا قدواقا أصبتا دان شاروتا سبب مودي سبب يومية بيوخي إنا شمو كي بمر دان بيخوتا لندويقا دقي هدية دارنا جرديات خير تخمون دقي دارنا دي جردي شمشة تازة بلاطة شمشة بين شغلنا مية أنا جردي هدية قرشلي كل ليلة لندويقا خانونا يعني واتس دانت إتوا باسبولتي دوقن وخان هدية لبق زايا قد إيتن خبر سريعو إنا لمر إنا مرة قبض خاطرت آتمروخ بالدار النجر إما قمداري لجردة شوري لجامي بطبايا هدي أي قصة قرية أي براتك زيادة لكم لا أدري ما تبال أي لخوايا لا إيمن مشيخة هلا لنا مخيز خيبة هلا ليلة ميتة وهلا ليلة قيمة أي هلا إذا تلتاسة تيكس تلمين سباي رابا سباي إنا بسخر قصة ولا إعادة أختي غزامون شكل الداية وغزامون شكل الداية ما تمون الوضع اللي بخس خمدي أجبانا جا شمون مرة كل ليلة بيلا بصيادة خانونا لدبخنا لا رابس إنا إما قمداري لجردة شوري لبطبايا جامي مويلو خي جامي خيثا قم بلطه لونونه قمير المرزة مودي واجبانا جاوو شمو كيف تيلا بريشلا قمارا مرماري مرآت إيوت من أهلها أنا إيون خطايا رخوك مني سبب أول مني تغزيلي قمعيني كل ليلة لندوي قخانونا هدية جامي بلا بطبايا بتخرب هتتجردها أول مني أختي أهلها ما ساعدني همات إيوت من أهلها أنا إيون خطايا رخوك مني مودي مرة قال ماران إيمان قام بركلي مرة شمون وكلي بقلو إيمان يمارم لان ماران إيمان مكي بخلان مو مرة قال مرة شمون من هدية بتودن صياد بن ناشا رامز صيدت نونا ميتلا نونا خيتا برمتلا بشلتلا يبتخلطلا إن صيادة برناشا لا ما يتلميتا ما خيخ سؤالي مش عجبان صيادة برناشا وبزعمتين إذا ما يتلميتا وما خيخ هنا صيادة نونة لا ما يتلمونا خيتا برمتلا كنا شو ما ساوي له شغل رابا سباي إجابتين مخزغل دوق الطاخين هذه شمون إيمان مرة قال مارن هتخا مودي بدل شمون يطيتون أنو نتي وصيدو زبني والو ما سوى خيه وبيو قرابة شنة بريه والي بيتو بريه والو ربنان وطنبيلو كم نتي توالو ويو مسوسواتو بريه والو paid off everything paid off مارا كل من دي شبقلو وخشلو برمار مو بدلو كل من دي شبقلو وخشلو برمار رابا سباي قاني لجانو بخسارة والخاصر لجانو علق لجانو بخاطر مخيل رابا سباي هدية متى من بالا دي قصة أديتي وإلى بايا هل إيه قصتي لا
إنا بغزاي خمندي رابا شخلبا جابو هذا السديل هذا النون هذا إيه يعمل أرقام شيخ هذا أنت الميدنا هذا إيه جاميلا لا إنا متى من بالا غزامون خدش غزامون جابو قارنا قد يوخن مارا مرة قديه يالي اتلوخ النون اللي خاوة مارا اللي باقول جوبل لا قردي مدري بطيلة جبوت مدري قردة بطيلة نون لكل إنك زيمون مرة دريمون قردوخن الجيبت يمينة جامي وبالدوقيتون ودريلون ولمصيلون لقراشة سبب اتمليه وقردة نونة هم غزيلا هالأومن دي بيلة هل ايه قصة ديلا بغزايخ ما تملك لا زيمون موديلة باي إن أوت الميدا تي مغبوا عليك إيشو يعني إيشو مغبوا عليه مرة شو مكيفة مرة مارانين يخنن مرة شو مكيفة مارانين سواء دي أخنا قلت وقت من أخي باس دايا قبل شو مكيفة رادي لمارانين لا يجي تميرة وقت مكيفة مرة دريلة جردو يقوم قاو بتبلط بنونه إن ماني ديله يخنن إن غزامون مودي تيلا شمون كيبا مارا إيمان شميل شمون لغزي لإيمان شميل شمون مارا إيمان شميل شمون كيبا مارا نيوا شقيلال صدره ومودي وصيرالة بخاصة سبب شرخاية سبب صيادة نونة إيصالة بشرخاية يجب يخجلوا لا تاريوا دوقوا نونة جردة ويقربوا والي يقرشوا والي سو مودي لبعدا مارا أوروبيالي جاني قيامت عزل والكسيشو اتخالتون اجيخيتا إيمان صيدالة نونة مودي بدلة تيلة كسمارا وبريكلة قمارا هدية مدربة اللي بتاعي كسمارا إنا يجي بتسخيتا بتاعي خم شابق لونه اللي بغينا اجيخيتا ميالة نونة المرزة هدية لا هدية نونة شويقيلة مرمنشي بس دروبالي يعني قيامة وخشتك سمارا لا هذه ولا بسخايا قد ما تعطيك اسم شيخة زي ما تنبال دي مارا تلميذ خينة ديوة جوجامي تيلون سبب لي ورا برخة من برزة إلا أخ أطري متري وقرشلون جردة نونة إيمان تيلون البرزة غزيلون كمرة بالهاوة يعني بلايوة والله نونة وإتوى لخمة ومرة إلا إيشو ميمون من دنانونة تدوقلوخن هدية وعبرة شمون كيبا جوجامي وقرش لي جرد البرزة كات مليا نونة جورة إما وخمشي وطلع يعني كله بصلت نونة ديوة جدية ما بريطة وعيومة بكل أن نونة جو جردة لا بيش لبريطة جردة وجردة لا بيش لبريطة يعني ليه ما سيشاقلوا إما وخمشي نونة أجبوت ديو مو ديوة كله أنونه جو جردة هلا ليه صليفة ليه جديقة إنك زيمون مرة اللي يشو تيمون وخولون شاروتا أبخى من تلميذه لقش در الباقورة مانيوا سبب اتيطيوة مارانيوا قمودي لقش درو اتبقريوا مانيوا سبب خلمسه والتاود ولا إلا مارا أول الخاجة اوريدي فيديو وهي جاي تريلر أما سبب بضاية لقد مشي خارجي ما ساعد زوج وبضاية لقد هو ماراني لا ويعطيه وقت ماران 100 وقيمة وهي جاي تكملها مورني ما جاي شغلة قمارا قد آتي وآمر كخدنا بتوزمنه صياد بني ناشا وآمن هلا بصيادة نون ما جاي جارك ماران آتي آمر قدية كبلوغ يخقلي الفرخة يخق ينفرخ يخق ما جاي طريقة قمتي ما جاي قريبة فشمك ما جاي قريبة فأندريوش ما جاي قريبة يخلنا خل جاي
قمودي قم شوقيلة أو شورة ومشيخة متويو مشتعلانة الله وخشتو بسيادنون قمودي متى مبالغ قمودي خقري لقدوخينا كله خشتو موضع لبسيادنون قمودي لو كله بتاوى موضع له وبتاخد تاوى قديشة وهذا بعض الصديق بخاشة مشهودة لمشيخة قيمة هو ليه مشيخة مرة من إديوب تود النصيات بني ناشا قمودي ومنشية بعض الصيات بني ناشا عبي يتوقع قديش ايضا تخلي توشتاوى قديشة موي قارئ اما بالموي قارئ موي قارئ ولا تكرلك قارئ الله ليه سبنا ليوا روخنايت ليوا مفضرة قاتي سبنا وشورة أن فارق لتقاتي فتازة سبب هلا روح قدش ليوتي يا الله ليلة هذا إنا زيمون مشيخة مودي لمارا زيمون لخا مارا وتيلا إيشوش قلة لخمة ونونة ويولة اللي قمودي شقلة مشيخة نونة ولخمة وكمية باللقدية قمو ليه واني مصايا بشقالة لخمة ونونة يطلتم مودي وبيا لا أخرو شفلك لا سبب كله اني كله يوشار بنخابيوا مصدايوا وليوا بضايا يعني بضايا وقت خمندي غلطة أنا بيده قد بضايا نخيش أنا صيدت نونة من جيبت آزي هلخي دغباني إيتا مودي أودي زين قمو سبب مشيخة ميرة وقديو موري خمني بقرنو غيظان مشيخة قملة من جوميته وخسلكس لا قم خزالة مارا لا قم خزالة مارا سو إما قم خزالة مارا لا مارا بخلة جاو قم يبلو خيلا بخلة جاو يلا إذا تيرم جوميته لم بخلة جاو سباي إذا بخلة جاو قم يبلو خيلا قمودي ودخي تخمنوا عزي صيدينون لا ليه واي قمودي ليوا هلا برناشا بغزاية كمشيخة وهذا أم دي مارا قمتي المشتلانة من هذه تاو سيارة نور سيارة بنيناش لا وقمودي ليوا بضايا قد أوامرني وهلك لا يخنن كم عمره سباي هذه يمشيخة قيمة لا يمشيخة قيمة له مغزيالي يعني قال هذه أنا بسبالي نمشيخة مدري خزالين لا مودي نتخموني إيمان ياوخ بليجة جوشور إيمان ياوخ منشية بس تلمدي إيمان تطاوى ياوخ روبة ويمرخينا نسخيدا ليبو ينقارن ودومليجة وبين شوراني ودنكش إيمان وكد مارن قرياني لي قد تلخ يوخك لدي قد تلخ قال يطيتون يتناشي قد إيجاري فلخي يوخك لدمارن وقريو لمارن قد فلخي يوخك لا إنا بليجة نجو عوضا يطيتون بليجة نجو شولاني يطيتون بليجة ومبليجة نكخينة من جيبت آني آزي ملبي كخينة فلخي كخينة مبليجة نو كخينة جو شولاني أما إن مارن قرياني لقد فلخي يوخك لدي قمودي أخنان دوخ شويقة خكلا ودوخ بلاخة يشول الجان زي من لخا يري خز خخا جاية إتن ختمة ناشي أبند ماراني قاري لوينا ليا بحاضر كمات على هادر وينا ليها بحاضر هريا ببليجة يشولانة علمة هريا ببليجة بلاخة إنا إضانة أتيخا قوامتا جورتا جو خيوتو خزيت ناجستان أو برناشا شو خلف له هدي أخينا يولي إما جو إما قمارا مودي لما رمت لهاوي ودل لبي خان ليه بوين فلقي هاوي جو علما هاوي ملجيوة ليه بوين هاوي دي أرعا فلقي بوين كل هاوي بشمية خمودي البرناشا إيمان دي بلاقيا بتشورا من شو يلي شوران على قمو اللي نجيب مش قرب من كيس على بالي يهولة لا على بالي يهولة فدية إن قمودي لعين مش مرخوق نجيب قرب نالي قمو
يطيتو الناشي قديما يبلي بلي الدنيا من شيء بس شوران تعالى حكينا ليه ماسي ازي فرقي قال ليه ماسي ودي شوران سباي ليه ماسي ودي سب يا بليجا يا بنايه وبنايه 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 بس ناقص تانينا طب كله خشله كما خلال طوليات لا هل يا بنايه خيان ليه لا سرطان لما تقول انه بوسامة ضيع أعمال ومدي فليلة بيشارك صلاة ما مش مكمل أخي ينمشي خبيدي كان خمية والولون والنخمة خمو طيب شيخة لا كم من خسي لما قالوا قد مو مرة زي ما خرطب لا تخز مود تعمل شو من قدرنا يبغى بشربين قال لا خاطر ذات دام قدرنا يبين جن قال زمن هذه أي بين وخرطب قارح والله مارا من بر ادخلون شاروتا مرة يشوف شو من كيفا شو من برونت يونا كي مغبت لي بزودة من أني كي مغبت لي بزودة من أني واو قبو مرق علم شيخ يعني بوش من دوا من دي دايا دنيا مغبت لي شمو يعني مو دي خنا بايت هودن قالوا كمو دنو كيبا كم يمنو قديلة شمية وتيلي كم مغزينا يعني قالوا وبخي أماريرة تتقم باختلة يوتياوتا هدي مو دي خنا مو بايت هودن ودي بيد جاني دنيا ولو أنا قالوا دي خور إنا بخشاوت أنا بوشينا مني شمو مرونة يونا يعني قالي مغبت بزودة ينقدرني يعني قانون المرة لا من دي طاق من من خلطة وشتيتا وبوسامة وجامي وانا لا بزودة قدوم من دي لما جوب لشمو كيبا هي ماري اتيبطت كي مغبنو مرة اللي يشو مرعي بير يعني مدوا هذا لخا هادي كاوت مرويه بيري هادي كاوت مخاشه بصياده ناشه وميويو قدي مريلو بيردي زايد دخيله مكموله مشيخه يا قسان يعني مشيخه بصغار ولا كله متويه للوضع كمو سبب بيا مدى قديه ان انا ميرا وقالوا تودنوا خياط بن ناشي ان انا يون وكلهم يعني قالوا هديه شو منقمد هذا لخا مره هي ماري مخبنو خي ماري ها يمغبت لي هموت ود مغزي قد مغزي خالي خزموت مغزوي ماريلو بيري لا exactly proven so بيري مودينا إنا إربة ماني وإربة إيوه أنت الميدة يوم مني أنت الميدة إيوه إربة كمو سبب شمون إيوه ريشة قد كم جابي لقالوا أني إيوه إربة كمو سو بنونت إيتا إنا إربة إنا بيري إنا خارطة سيمون مويلة مارا قالت مارا لي مرة جاي تترى قال شو ممرون يومنا كي مغبت لي من دقم باخر زايد دخي ورا مشيخة خينا جو قصة لين رفو إيدا منه مرة جوب له شو كيف هي ماري يطلع كي مغبنه بدرة مرة اللي يشوف أما هي ماري إربي أمو سبب إربي إنا أنوان سو إنا بنات إيتا يعني بنونة إيتا وبنات إيتا لا مريم نوخي على بعضهم خي خرطة مريم نوخي خرطة جاي تطلب وقرر منه مرة قال يشوف مرة يمغبنه خماري مرة قال شو مبرونة يومنا يمغبت لي مدري بشملة يعني مريم نخي على بار مرة يمغبت لي بقرر منها جاي طلاوة ها مرة ماري كي يطلب كل من دي كي يطلب كي مغبنوخ مرة اللي أمدي مرة أي جاي أصدق كمو سبب أني تينا رخكة من إيتا أني هلط لنا تي قربة سو مو بغزايا وخت بليجي واني بتشولان الدنيا مشيخة مرعانا في ابن نوخ نومن يتون طاوي بابيت نونا ليلا لازم من نونو سبب تينو إنا مو نونا النورة ومو ولخما هازر أنا كتيرو جانو قد سيدي نونا إنا نونا النورة ولخما هازر إنا مرموتوا أجل أنا يعني قرشتوال وما يتوال وتويتون وديتون وخباي بصل يمزمتون بس خميني
قبل سو مودي لمارا ماري لسو ماري جاي قميتا ماري لشمون هما موت وادا قدايا دنيا موت يا بسيادة نوني لا أنا مير وقالو جاي قميتا قدايا أجبوتا قميتا مري من هذه تضنق صيادة نيناشا وافي موت يا وادا شمون هما المغبط قدرنا بوش مني مجهد لا المغبط يطلع على الكلمة يطلع كلمة يعني موت يعني يطلق شموني مغبلة إضرابنا شيء مغبل مشيخة رابنا شيء بويل مشيخة رابنا شيء سقدام مشيخة نتلو دارك مشيخة. This is what a problem is. رابنا شيء بويل مشيخة رابنا شيء سقدام مشيخة إن نتلو دارك مشيخة مشيخة رابا جاي ما تشخلو ويداوقلو ويعملوا نونة ويعملوا لخمة نونة هازر يوا بشيلة لخمة هازر مو بيتون بين جردن معنا يخوني لمن يقولوا نونة ومن يقولوا لخمة يعني جاي قنط للاطو يعني جاري قاعد قتلت له يعني خبرخت زودة إسراء صارت قد شغلت له إسراء البيضاء على بوزودة قبو وكيلا داني كيلا دانت لو ماني مقبلنو خزغلي دانا قال متى ما تقولها انا دون اوكي مرزيالي جاني دون قيمه وقام يبنو خن لبا وهي قاعد تطلع لي دون برزاي ليله قاعد قميتها وهل دون برزاي وخن روم دي دون هذا هل ايه قصتي لا هذا دون برزاي دلونه إنا ماني جاوب أودي جاوبها ماني جاوبها ما روح فر زوزة من جيبه وقام شو من جاوبها شوفوا هم إناتي جاوبت وقديلة بيدو خي هذا كارو خيني وقدي لا وآتي وتهدي بابر يركيا جاب لي تدخل هزت تا قال لي مغبط يقدرني قموتها مبلي يبدلني صدرك شلخو وربجانو كمية ومودي لا يخسر فصلت نونة قاموا أنا ليه يبلغ نونة أنا ليه يبلغ لخمة شمو ناس يبدأ بجواج في الصحراء ما شنو نونة بس مو بيا سالت من دي زمان إذا قبض هذا ورنا شيء بالك جدية دنيا هريا بالآخر يامر لا قدمة مشكم دانا كم شيخة ويمخينا مشكم دانا كم شيخة لا بتاعت خيو مخينا لا شيخة ما حليمة إذا سماسة بخدان مارا مرقش لي برناسة أختي لي مرقش الشمون ومارا اللي دي رفاجة إنه رقص هلي بتاوي دلت بسمع خبر هي قال نيلة هي إلى قتل خبر يا بليجة بتخيوتا يا منشية بدمشي خايوت لا هو لي مارا خا مارا تدخل مني مرقش خا مرقش قد ليه هو شو قخلة أو قخلة هتخ شابيرة وهتخ جورة اتمارن إديو ماري لي زروطة خزدة هازري لي إنا بعللي بلاخي لي خزدة هازري لي بلاخي كينا إديو يوما فدانا مارا أنا مشي خاين إنا مرقالي كيرك تاو خديشة مارا ليتلي ما قبل بقرا يتاو خديشة ليه ما أما تموت بشيء إن أول ساعة مشي خشوا كالقاو كله بيقارط له أما داخل بنك الدخل لا فجت بالخانة إلى قريت يتاو خديشة بضايع لا اتس اوكي إن خدنا متيلة وقاريل يتاو خديشة إلى قيان لكي بقرا يتاو خديشة سو ليه هو أنا من اوكي أنا يفلخن قماران إنا ليه بين بالاسي بوكدية فلخن كفاكتوري إنا بالاسي بوكدية وقارن إسرائيل أو ذات There you go. So modi wajibuta har ek qissatiwa har annunewa har oyumewa har ozonewa ina mshikha qimewa ina modi halam bilewa har gudex ina mo labsilu fatkhele pumukamo sama bdaye wa ghlitana mara laqosh dirru ubaqore qad baqri hiç mendil abukru hiç mendil ha mara mutwada lakha litwa من يزيد ها مالك مثلا انت عيد تريد نورة تريد خلطة كما بغدادكم خزقوا لا انخاف يا امو سبب مرة دوزوتا انا من بغزايا يخنوخ مدمغوبة كلنا مش مني اشوف من عمود وعلي
سو آيني لا قد مشيخة خمندي رابو عجبوتا يورتا ما يوريقو خاقصة رابو سورتا خمندي إلى لايا قد بابوشو لإقامة بدي خرطة ومغزوية لقديا قد إيكيتون إضاند أنا تنبتايا دو خيوخون وادوخون برامس قد بتيابنوخون دونا ولخمة وأخنوخون دو تنفيلة ورمن جامع طبعا درنجاية خفيتا خلايا بس يجي فيش لا ما يجي خيتا فيش لك لازم قد يجي خيتا يجي هما كشبت التتياب فمزم مغباسة معمودية المشيخة بابتزم جيسس كرايست و يطلع نديو كلاسة خدشة كنيفة نتورازة والنبي يعني على قبل صلواتوخون ورازوخون وصالح خصلوتا كلها موضة لو تلما مو ببايش انتو مقارة بليس خشيتو خصلوتا صالح كلها موضة شمت بابا وبرونا وروخت قدشة بابا بشمية باش قدشة شمو ختيا ملكوتو خاور الزاي داخل بشمية وفرعة هلا لخمت سنقانا قد يوما وشغلا اختياطا داخل أبق من شغلا داني اختيرون الله لا مورط للجورابة لا فاصلة من بيشة سبب ديو إلى ملكوتة وخيلة وتشبخت العالم عالمين آمين إيمانوتا بشميتا شميتا هي مزمت على بارك لوخم على قبل صلواتوخم باوياتوخم رابط ديني بكزيتوخم وفاقلت قد